نعم، نصرنا الله وإياكم أهلنا الذين نحن على مقربة بانتظار وصول السفن الذي جاءت من أجل كسر الحصار ومن أجل هؤلاء الأطفال الجياع العطاشة الذين ينتظرون السفن الذي جاءت من أجل كسر الحصار، الذين ينتظرون مساعدة هؤلاء السفن. الأطفال يعني حابين يوجهوا رسالة، يعني هذول الأطفال أحباب الله اللي الناس خذلتهم واللي الناس تركتهم واللي الناس اللي تريد تساعد هؤلاء الأطفال كحليب، كمعونات، كأي شيء. اللي يريد يعني يساعد هؤلاء الأطفال يتواصل معنا عبر صفحة عبر هذه الصفحة. نعم، هناك سفينة أخرى على ما يبدو أنها السفينة السابعة. الله أكبر، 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 الله أكبر. كبروا وهللوا الله أكبر على مقربة من وصول السفن الذي جاءت لكسر الحصار على شواطئ وسواحل بحر غزة.